سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب نسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، ونعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. صباح الخير او مساء الخير على حسب ما بتشوفوني في التوقيت ده. بجد وحشتوني قوي قوي. النهارده بقى معايا فيديو جديد، بس قبل ما نبدا الفيديو بتاعنا ما تنسوش لو انتوا لسه اول مره بتتابعوني وبتشوفوا قناتي، يا ريت تنزلوا انتوا وهي حالا تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس على الكل علشان يوصلكوا الاشعارات الجديده كل ما انزل فيديو جديد. وعايزه ارحب بالناس الجديده اللي دخلت معايا القناه جديده، وجودكم كالعاده على راسي من فوق. وكمان الناس اللي بتتابعني لاول مره، بجد نورتوا قناتي المتواضعه. بجد وجودكم بيفرحني جدا وعلى دماغي بجد. النهارده يا ولاد نزلت فين يا ميرو؟ النهارده ايه الحاجات اللي انت جايباها دي؟ النهارده جبت مشتريات كده بتاعه اسبوع ومشتريات لشهر. يعني انتوا عارفين ان الخضار والفاكهه اسبوع، ما يعني بصراحه بيخلصوا، وكمان الحاجه غاليه جدا، فجبت بصراحه حاجه اسبوع بس. فزي ما انتم شايفين كده. عايزه اقول لكم بقى بجد، يعني بصوا انا عايزه اشكر الناس اللي دخلت معايا القناه جديده، وكمان عايزه اشكر الناس اللي بتتابعني، اللي هي اللي من بره مصر. يعني في ناس جميله قوي بتكتب لي كلام حلو قوي، والله العظيم هو ده اللي بيشجعني وبيحمسني ان انا اعمل لكم فيديوهات حلوه كتير. في النهارده متابعه جميله وقمر كده اسمها ام عبد العزيز، ربنا كده يديمك في حياتي اكبر نعمه. هي من الاردن، وبجد برحب بيكي جدا، وانت وجودك كالعاده بجد على راسي من فوق، وكلامك الجميل ليا في الكومنتات وتشجيعك ليا بجد، يعني بشكرك جدا من كل قلبي. وكمان ام احمد من السعوديه، بجد بحبك جدا جدا، ووجودك كالعاده بيفرحني جدا، وكلامك الجميل ليا ربنا يديمكم نعمة في حياتي. وكمان بصوا بقى، كل فيديو هذكر كده كام كومنت حلو بيجولي، ربنا كده يديمكم في حياتي. وان شاء الله باذن الله برضه هقول على كام قناه في الفيديو علشان خاطر الناس ترحب بيهم وتروح لهم، لان بجد الناس دي محتاجه دعمكم جدا جدا. في قناه اسمها مطبخ تين وزيتون، بجد القناه دي جميله جدا جدا، اتمنى ان انتوا تتابعوها، وبجد يعني جميلة جدا وبتقدم فيديوهات حلوة ومحتوى مفيد جدا. فإن شاء الله بإذن الله كل فيديو هقول لكم على كام اسم كده من حبايب قلبي المتابعين بتوعي الجمال اللي زي القمر. فجبت ايه النهارده بقى يا ميرو؟ تعالوا بقى ندخل في الفيديو شوية، وهكلمكم برضه عن المتابعين شوية، واقول برضه كومنتات جميلة قوي في نص الفيديو. تعالوا نشوف اسعار الحاجه النهارده اللي انا جبتها، وكل الحاجه اللي انا جبتها. انا جبت بقى اول حاجه رحت عليها، جبت العيش من الطابونه علشان خاطر ما يخلص. فطبعا يا ولاد بس قبل ما ابدا بس في الفيديو كده وادخل واقول انا جبت ايه، ما تنسوش تعملوا لايكات كتير جدا للفيديو ده، وكومنتات، وتعملوا شير وسبسكرايب كتير جدا. فعلشان كده ايه اتشجع بيكم. وكمان الناس اللي ما بيوصلهاش اشعارات، يا ريت تلغوا الاشتراك وتشتركي تاني علشان خاطر الاشعارات توصلك كل ما انزل فيديوهات جديده. جبت البلح بكام يا ميرو؟ الاسمر البلح كان ب30 جنيه. عايزه اقول لكم كل حاجه غاليه جدا جدا، والطماطم ب20 جنيه، والجوافه ب37 جنيه، والبلح اللي هو الاصفر الجميل السعودي ده ب50 جنيه. وكان بصراحة يعني كان ب50 وب40 اللي هو مش حلو قوي. لا انا جبت بصراحة ال50 ب50 بس حلو، حلو جميل كده، وطعمه مسكر جدا، والجوافة جميلة جدا السنة دي، وما فيهاش اي حاجة وحشة بصراحة من جوه. الخيار عامل 20 جنيه، والقتة كانت ب15، والفلفل ب20،
بصوا الحاجة الخضار غالي جدا، مش عارفة فيه ايه. فربنا كده يرحمنا برحمته بجد، يعني الحاجة مش طبيعية، الأسعار دي مش طبيعية يا جدعان والله العظيم. يعني عايزة اقول لكم الواحد كده والله بينزل بال1000 جنيه ما بيطلعش بيها أصلا. يعني الحاجات اللي انا جبتها النهارده دي والله كان بكام يا رب، عشان انا جبت بس فراخ وبانيه فكانوا ب1200 جنيه. كان من ضمنهم الفراخ والبانيه والكبد والقوانص اللي انا جبتها هوريها لكم دلوقتي. فهنا بقى بحط الخيار والقتة والفلفل، حطيتهم كده مع بعض لان هم ايه، كنت جايبة كيلو وكيلو، كنت جايبة نص فلفل بس، لان الفلفل بصراحة يعني بيكون اقل حاجة في الاستعمال معايا. وكمان كان عندي طماطم كملت عليها بس كيلو ونص، كيلو ونص كانوا عاملين 30 جنيه، وكان عندي برضو قيمة يجي كيلو كده ولا حاجة، وكانت جميلة جدا. عايزة اقول لكم ان انا علشان بحفظها من تحتها مناديل ومن فوقها مناديل، فبتحافظ جدا على الحاجة. وعايزة كمان الحاجة تحافظ معاكي اكتر من كده، اوعي تغسليها. يعني انا بشوف الناس اول ما بتجيب الحاجة من السوق تفضل تغسل فيها وتصفي فيه. ايه يا جدعان، حاجة كده تبوظ منكم على فكرة، وتدبل كده في التلاجة وتبوظ على طول. لكن الحاجة كده بتفضل صحيحة معاكم وزي الفل. طلعوا واغسلوا على قدكم، يعني اللي تطلعوه تستعملوه اغسلوه. وهنا كنت جايبة الاوكس ده، كان 2 كيلو عامل 90 جنيه. الحاجات بصراحة ولعت نار، راحت في داهية يا جدعان. وهنا بقى كنت جايبة التموين بس زودت زيت بصراحة، لأن الزيت بتاع التموين ما بيكفيش، هما ازازتين زيت وكيسين سكر فما بيكفوش خالص. وهنا كنت جايبة كاتشب وكنت جايبة خل، وجبت كمان 3 ازايز زيت غير بتوع التموين علشان يكفوني للقلية وكمان للطبيخ سلايد، والسكر هو بتاع التموين العادي. وكمان جبت هنا كيلو دقيق. بصراحة الدقيق ده جميل جدا جدا، بستعمله في المعجنات وفي الكيك وفي كل حاجة. هنا بقى قلت اما افضل حاجة هنا احط عليها مية على ما اظبط الحاجة اللي في التلاجة وارصها. فحطيت هنا على الفراخ ميه. بصراحه انا غسلت معاكم الفراخ كتير وكيستها معاكم كتير، فبصراحه هحط عليها ميه بس واحط وانقع البانيه، وابقى اعملها انا مع نفسي بعد ما اخلص رص الحاجه ورص التلاجة جدا. فبفضل الاول كل حاجه كده في الطبق، وبعد كده هنزل بقى عليها بالميه كده واغسلها غسله كويسه جدا. انتوا عارفين يا ولاد ميرو في غسيل الفراخ بصوا يعني موسوسه جدا، بقعد كده مسك الفرخه احنتفها واشنتفها. فزي ما انتم شايفين كده حط عليها بقى شويه ميه كده، واغسل برضو البانيه وانقعه، وكبد والقوانص برضو عايزه غسيل جامد واشيل الدهون منها وكده، فهغسلها انا مع نفسي لان انا عملته معاكم الفيديو ده كتير جدا. فهبقى اعملهم انا مع نفسي بقى، هشيل بس البانيه انقعه معاكم ونظبط التلاجة. فتعالوا بقى يا ولاد نرجع للكومنتات بتاعتنا. عايزه اقول لكم برضو في قناه اسمها ايه يا ميرو، استنى هقول لكم دلوقتي، هقول لكم على القنوات يا ولاد، علشان بصراحه يعني الناس دي بجد والله العظيم معايا على طول في القناة، اسمها حوارات كل يوم. دي بشكرك جدا على متابعتك وبشكرك جدا على كلامك الجميل. بصوا كلامك بجد جميل جدا، كل مرة بتكتبي لي كومنت حلو بيبقى حلو جدا منك. شكرا لذوقك وكلامك، وان شاء الله باذن الله تكوني من احسن القنوات. اسمها حوارات كل يوم، يا ريت تدخلوا تتابعوها. وان شاء الله باذن الله كل يوم كل ما انزل فيديو هقول على القنوات دي جميلة دي. وفي قناة كمان جميلة جدا بتتابعني برضو على طول، اسمها إسراء وأفكارها المختلفة. فبصراحة القناة دي يا ولاد جميلة جدا جدا، وإن شاء الله بإذن الله تكوني من أحسن القنوات. وبحبك جدا، وانت برضو والله كالعادة على راسي من فوق. ربنا يخليكي ليا ويديمك في حياتي أكبر نعمة. أتمنى إن انتوا يا ولاد تروحوا لأختكم، والله بجد قنواتهم جميلة جدا والله ويستاهلوا المتابعة. وإن شاء الله بإذن الله تكونوا من أحسن القنوات وأكبر القنوات. ربنا كده يديمكم نعمة في حياتي. وفي كمان متابعة قمر كده اسمها مامة فاطمة، دي من الجزائر. ربنا يخليكي ليا والله، وبشكرك جدا على كلامك ودعمك الجميل ليا، ربنا يخليكي ليا. فبجد والله الناس دي يعني بصوا
بحبكم جدا والله، مش عارفة اوصف كمية الفرحة اللي بتبقى جوايا لما بصوا بتكتبوا لي كلام حلو وبتشجعوني دايما بالكلام الجميل والكومنتات الجميلة بتاعتكم. وكمان الناس اللي من بره مصر بشكركم جدا على متابعتكم ليا، وبشكركم جدا انكم دايما لما بنزل الفيديو بتكوني اول الناس اللي بتتابعوني، وبتكونوا اول الناس اللي بتكتبوا لي كلام جميل. هنا يا ولاد بقى زي ما انتم شايفين كده رصيت حاجتي في التلاجة الحمد لله. وكنت جايبه بيض بقى اول لما جيت بصراحه رصيته علشان خاطر ما يتكسرش، لان نتيه بتبقى واقفه جنبي في الفيديوهات علشان بصراحه خفت لحسن تشد الكيس تكسر لي البيض. فكنت جايبه لها برده هنا واحده زبادي، كنت جايبه لها 2 فكلت واحده وبالهنا والشفا، وسبت لها واحده في التلاجة بالليل. هنا برضو هرص الزيت وكده برص بقى الزيت، ويعني بظبط كل حاجة كده بتاعت الزيت هنا في المكان ده، لان بصراحة البتاعة دي الضرفة دي عندي بتاعت الزيت والسمنة، فبصراحة بتكون بعيد عن اي حاجة، عن اي زيوت ولا اي حاجة تقع، فبعيد كده. فبصراحة منضفاه للمطبخ جدا، فمخليه بقى المكان ده للزيت والمكرونات والحاجات دي. الضرفة اللي جنبها برضو سايباها للمكرونات والسكر، فالضرفتين اللي جنب بعض بتوع الخزين فبصراحة لمين لي الدنيا. وهنا بقى يا ولاد احط بقى فض الاوكسي علشان خاطر يبقى كل حاجة اتنظمت، اللي انا جبتها كلها رتبتها كل حاجة في مكانها. وبعد ما افض بقى الاوكسي اروح بقى اعمل المعركة اللي في الحوض اللي انا حطيتها وسبتها. فطبعا زي ما انتوا عارفين ان انا قلت لكم بعد ما اخلص الحاجات دي هروح بقى اغسل الفراخ غسلة نظيفة جدا جدا، وبعدين اكيسها واشيلها في الديب فريزر علشان تكون جاهزة معايا في اي وقت. انا بحب كده انظم حاجتي اول لما اجي بالظبط اكون منظمه كل حاجه. طبعا عايزه اقول لكم اللي وصل معايا لغايه هنا هزعل جدا جدا لو انتوا لسه ما حطيتوش اللايك بتاعكم واشتركتوا في القناه وفعلتوا الجرس على الكل كده علشان يوصلكم الاشعارات الجديده. واكتبوا لي بقى كلام حلو كده في الكومنتات، علشان زي ما قلت لكم كل فيديو جديد هعمل لكم هقعد اقول كده على كام قناه، وهقول على الناس القمر اللي بتتابعني اللي بتدخل القناة جديدة. فربنا كده يخليكم ليا ويدومكم في حياتي أجدع اخوات. هنا بقى يا ولاد كنت جايبة الأوتوماتيك القرية الأوتوماتيك على الأوكسي، فبحب إن أنا أقلبهم على بعض كده وبيدوني نتيجة جميلة جدا مع كولريكس الألوان وبيرسل الجل. بصراحة بيخلوا الغسيل يا ولاد فل. أشوفكم على خير في فيديو جديد وسلام.